تناول الطفل طعامه يتخيل الهدية أمامه، فأمه وعدته بهدية إن هو أنهى طعامه. تساءل بجنون ألعبة تكون؟ أقبلت أمه بطلة بهية تحمل الهدية، نظر إليها فإذا بها بندقية، صاح بأعلى صوته: يا أمي يا أمي، ما هذه؟ أهذه هي الهدية؟ ضمته إليها واحتضنته بيديها وقالت: يا بني، لم نخلق للسعادة، فأنت في نظري مشروع للشهادة. فأبوه قتله اليهود ليس لسبب يذكر، بل لأنه أطال السجود. فانتفض الجنود وتساءلوا: من تراه يخاطب؟ أيخاطب ربه المعبود؟ تبا لهم، فالقدس لنا وسلاحنا إسلامنا وذخيرتنا أبناؤنا، فأنت يا بني مشروع للشهادة. عاد إلى فراشه يشتكي للوسادة، فهو أصغر من هذا الكلام. ألا يحق له أن يعيش في سلام؟ استسلم لأحلامه ورأى عروسه أمامه، ولكنها مكبلة بالقيود وحولها اليهود تخاطبه: يا فارسي، حل قيدي عني، انزع سهم الغدر مني. تعبت من استنكارهم، تعبت من صيحاتهم، فأنا القدس أقولها لك: ما أخذ بالقوة لا يسترد إلا بالقوة. استيقظ من نومه ليعيش باقي يومه وهو يقول: ما أخذ بالقوة لا يسترد إلا بالقوة، وبيد يحمل البندقية وبالأخرى قصيدة شجية. انت في عندك رسالة لترامب، مظبوط؟ ليش الرسالة؟ عشان هو أخذ القدس منا ومن جميع الفلسطينيين. يا حياتي، شو الرسالة بتقول؟ أنا طفلة من أطفال فلسطين، رسالتي إلى ترامب اللعين: أيها ترامب، كيف بحقوق شعبنا تستهين؟ أنسيت بأننا شعب الجبارين؟ أم هل نسيت بأننا أبناء الياسر والياسين؟ لك أيها ترامب ولكل صهيوني حاقدا يدعي أن له الحق في فلسطين أقول: القدس لنا كانت وما زالت وستبقى عاصمتنا على مر السنين، ولن نقبل أن تدنس قدسنا، وبإذن الله ستعود لنا ولو بعد حين. إلى قبة الشام دمشق، ها يا زمان العز هل قد عادوا؟ أم ضيعتنا في البلاد بلاد؟ يا نخل أرض الشام لوح في السماء، طال انتظار الماء قل الزاد. دهرا أنام على حكايات العروبة حالما وتزورني الأمجاد. أني دمشقي وماء حديقتي من وادي دجلة أرسلت بغداد. أمنت باليمن السعيد تجارة، وبمصر بات الخيل والأجناد. وعلى ضفاف خليجنا لي خيمة، منها يمر الحج والعباد. كنا صغارا والزهور بكفنا، كيف استباحت كفنا الأصفاد. من علم الأطفال في كتابنا أن الحياة بنادق وزناد، وبأن عرضي مستباه عنده، وبأن قتلي يا شقيق جهاد. من قبل قابيل ومن بعد الورى، عجبا للتاريخ كيف يعاد. إنا على نفس السفينة يا أخي، كل يباد إذا السفينة تباد. إن كنت تسعى للسيادة بيننا، فلكم أتى ولكم مضى أسياد. ولكم شهدنا في البلاد ممالكا، بلغوا الذرى الآن أين رماد. فاخفض سلاحك يا أخي محبة، بيني وبينك عصبة ووداد. لست العدو عدونا متربص، فرح سعيد أننا آحاد. أترى بقلبك لا بعينك نورنا، سيراه نعمت العيون فؤاد. أنا ابن عمك يا ابن عم، إنما غلق القلوب مظاهر وعناد.